سأعطيك وصفة للقريب والسعال والبلغم تخليك تتحسن وتتشافى وتتعافى خلال وقت قصير بإذن الله. وجود بلغم بالحلق والصدر مزعج ومتعب جدا، وممكن تشعر بعدم القدرة على التنفس. البلغم عندك رح يحرض نوبات سعال، وبشكل خاص ليلا، بسبب وضعية الاستلقاء وتراكم البلغم بصدرك وبحلقك. كمية البلغم ولزوجة البلغم بتزداد بسبب ارتفاع الحرارة وفقدان السوائل. كثير من الأشخاص بيعتقدوا أنه الحل هو إيقاف السعال وشراء دواء يوقف السعال. السعال هبة ربانية لحمايتنا من الاختناق والموت. السعال ببساطة هو لفظ وطرد البلغم من الشعب الهوائية والرئتين، لكن لزوجة البلغم والتصاقه بيجعل المريض يسعل بشكل حاد ومستمر لإخراج البلغم من الصدر. السعال يكون في بعض الأحيان جاف، لأنه البلغم بيكون لزج جدا وملتصق ولا يخرج بسهولة. إذن الحل هو حلحلة البلغم وتمييعه وتذويبه من أجل إخراجه من الرئتين والشعب الهوائية والحلق. يتم تذويب البلغم لإخراجه والتخلص منه بشرب السوائل الدافئة، كوب ماء دافئ أو كوب ماء دافئ مع ملعقتين من عصير الليمون بدون سكر وبدون غلي ماء. تسخين الماء فقط مفيد جدا. تناول كوب من مشروب الزنجبيل الدافئ والكركم، وهو مضاد التهاب وأكسدة، رائع لتخفيف الاحتقان بالأنف والحلق، وأيضا يعالج الالتهاب ويساعد بتذويب البلغم وخروجه من الجهاز التنفسي. مفيد أيضا تناول كوب ماء دافئ مع ملعقة عسل صغيرة مع ربع ملعقة صغيرة من حبة البركة أو الحبة السوداء، طبعا بعد طحنها وإضافتها للكوب. فتناول هذا الكوب سيخفف من أعراض القريب والسعال ويساعد في التخلص من البلغم. مفيد أيضا تناول الشوربات الدافئة. شوربة الخضار الدافئة مفيدة جدا، وإذا كان بالإمكان إضافة قطعة لحم دجاج مع الشوربة بيكون أفضل. وإذا كانت غير متوفرة فشوربة الخضار لوحدها جيدة ومفيدة لتخفيف أعراض القريب والسعال والبلغم. ممكن أيضا تناول شوربة العدس أو شوربة رز وبطاطا مع أو بدون خضار مسلوقة. تناول عصير الفواكه أيضا مفيد، وبشكل خاص عصير البرتقال. تناول الفواكه والسلطات والخضروات مفيد من اليوم الرابع للإصابة، لأن المريض بالأيام الأولى للإصابة غير قادر على تناول هالأطعمة. الأيام الأولى مشروبات دافئة وشوربات دافئة. أمر آخر هام ومفيد جدا لك إجراء تبخيرة، يعني غلي الماء بوعاء واستنشاق بخار الماء الناتج عن الغلي، هكذا ببساطة بخار ماء. التبخيرة مفيدة جدا. وإذا كان متوفر عندك مردكوش أو المردقوش فممكن إضافة القليل منه للماء المغلي واستنشاق البخار. ويمكن غلي الماء وإضافة بعض أزهار البابونج واستنشاق البخار، وبعد نزول حرارة الماء مع البابونج، يعني بعد أن يصبح دافئ ومقبول، ممكن تناول كوب منه. الغرغرة بالماء الفاتر والملح تساعدك في تخفيف الأعراض وتذويب البلغم بالحلق وخروجه بسهولة. وطبعا بالنسبة للغرغرة كوب ماء فاتر يضاف له ملعقة صغيرة من ملح الطعام، ويتم تذويب الملح بشكل جيد، والمضمضة والغرغرة 3 ل 4 مرات يوميا. العديد من الأشخاص بيظن أنه تناول دواء مذيب وطارد للبلغم ممكن يؤدي لزيادة البلغم عندهم، وهذا غير صحيح. على العكس تماما، مذيب البلغم بيخليك تطرد البلغم وتخرجه من جهازك التنفسي. أحيانا يخرج بكميات كبيرة لأنه متراكم بصدرك ورئتيك. مفيد استخدام قطرة أنفية ماء وملح أو بخاخ أنفي ماء وملح طبيعي. تناولك للمضاد الحيوي وأدوية الالتهاب إذا لم يكن ضروريا ولم يكن عندك إنتان بكتيري. تناولك
له يؤدي إلى قتل البروبايوتيك في